عسلامتكم الناس الكل، ان شاء الله تكونوا بخير. اول ما بديت باش نعمل ملوخية، صبيت الزيت نسخنه شوي على النار، والنار واطية، ومن بعد لك نصب الملوخية. الملوخية عديت معناها بالمغرفة، هي يقاولوا يقولوا المغرفة بسحن، حطيت 8 مغارف. وبقيت نحرك فيها هكاكا، لازمها تكون ما فيهاش الكعابر. وسخنت لها الماء سخون وصبيت عليها، وعملت فيها وريجارنت. شوفوها ما شاء الله خضراء خضراء كل. ونخليها تطيب على نار واطية منين تكر زيتها. حركتها نشوف فيها، واللحم فوحتها وحطيتها في الفريجيدين نشرب بك الفحات متاعها، وتويكا نرمي فيه باش نحطها في الملوخية. اللحم بقري. ونواصل هكاك نكمل نحطهم الطروف الكل. ونخليها تطيب على نار واطية. تويكا باش نعمل شوية حلالب، معناها دوب عشية الليلة. وصبيت حطيت الرسوب بصل صغير، وحطيت معناها الزرارة على الكل، ليك الفول، العدس، الكرافس، وعملتها حطيت فيها كان فخذ متاع الدجاج. وهو نشوفوا فيها صبيت اللوازم الكل ليكا، وباش نحطو بيك الحلال بطابتك الفول والعدس والكل ليكا. حطيت عليها شوية حلال ونحرك ونشوف. صاي عاش باش نزيدها. هذيك الملوخية طابت، راكم تشوفوا فيها خرجت زيتها. وعشان احضر سي هذيك الملوخية وهذيك الحلال. هذيك سلطة خس عملتها وسيئة شهية طيبة للناس الكل، بالسلامة.